زوميتينا على حاجه، على بالي بلي حاجة fort بزاف بزاف. هذا الاسبوع كمان نديكم تحوسوا شوية من جهة مدينة الجسور معلقه اللي هي قسنطينه، وين رحت زرت اللاعب شباب قسنطينه اللي هو من احسن هداف في البطولة ب8 اهداف لحد الان. احسن هداف، مش من بين، هو احسن. هو احسن هداف في البطوله. هذا حمزة بولمدايس اللي تقمص دور دليل سياحي في قسنطينه. خليكم تشوفوا الروبورتاج. السلام عليكم ومرحبا بكم عندنا في قسنطينة. وحمزة بولمدايس، لاعب في شباب قسنطينة، من مواليد 22 نوفمبر 1982 في قسنطينة. بولمدايس، شفنا باللي بديت الموسم بقوة. الحمد لله، صح على la réussite هذه، surtout pour un attaquant مليح عليه بزاف يبدا début championnat كيما هكا، يماركي des buts. وكما يقول لك هذه ثاني ما جاتش هكذاك برك، بالخدمة و le travail. نهار جا روجي لومير ما كانت la surprise تاع la saison. كيفاش راك تخدم معاه؟ كان مدرب كيما هذا، راك كل يوم راك تتعلم عليه حاجة جديده، وكل يوم راك تبروغريسي معاه. وانا نظن باللي اضافه لل championnat تاعنا واضافه للفريق تاع شباب قسنطينه. كان الاسبوع الماضي تربص محليين في سيدي موسى، est-ce que كنت تستنى في دعوه فايد ولا لا؟ لا. واحد، انا نظن باللي اي لاعب يتمنى يكون في الفريق الوطني، هذه ما يخفى له حتى واحد، mais الواحد toujours راهو يخدم، وربي ان شاء الله مازال championnat طويله. والمدرب راهو على بالو بالشيء اللي راهو يديرو، راهو يتابع ال championnat، وهذه حاجة مليحة للاعبين المحليين. Il a enchaîné les buts et puis bah, il poursuit sa progression. Donc, il est intelligent dans le jeu, il sait se placer, il fait les efforts qu'il faut, même défensivement. C'est un bon finisseur, c'est un bon attaquant moderne. Pas très grande taille, mais avec un bon jeu de tête. C'est quelqu'un qui est assez réservé, qui est assez discret, qui parle pas beaucoup et très gentil. Il n'y a jamais eu de problème avec Hamza. C'est quelqu'un qui travaille. Bon حمزه، رانا في ال monument. انت في les journées de repos تاعك وين تحب تخرج في قسنطينه؟ وانا نحب toujours نكون في les endroits وين نكون calme، surtout مانيش من les gens اللي يخرج بزاف، راني toujours في الدار. واش تحب تشوف par exemple؟ شنو هي l'équipe اللي تحبها في l'Europe؟ Surtout برشلونه، ما نكذبش عليك. Bon، نعرفوا بلي قسنطينه معروفة ب une spécialité جوزيات. انت باش تحب تاكل؟ انا نحب الماكلة تاع الوالدة تاعي، surtout اي حاجة طيبها الوالده، mais beaucoup plus نحب شخشوخه قسنطينيه. بصح انتم عندكم régime spécial ولا puisque sportif، est-ce que يتبعوكم ويقولوا لكم هاد العفسة ما لازمش تاكلوها ولا هادي ما لازمش تشربوها ولا لا لا؟ Bien sûr، en tant que professionnel لازمك تعرف تجي تعرف الماكلة واش راك تاكل، تعرف les moments وقتاش récupération تاعك، surtout الماكلة لازمك ما تاكلش n'importe. حمزه، وشنو هو le rêve تاعك؟ نظن بلي le rêve تاعي ان شاء الله نديرو très bonne saison العام هذا، pourquoi pas نديو un titre مع CSC ان شاء الله، سواء championnat ولا coupe. حمزه، انت مزوج مش مزوج؟ لا لا، pour le moment مازال الواحد مانيش راني concentré مع ال travail تاعي، mais بربي ان شاء الله pourquoi pas ان شاء الله. ان شاء الله نفرحوا لك عن قريب. على كل حال ما تسناش بزاف. ان شاء الله pourquoi pas. حمزه، نقول لك يعطيك الصحة كي عطيتنا شوية من وقتك، حوست بين شوية بزاف parce que جوزنا pratiquement la journée كيف كيف. حوست بينا قسنطينه، رحبت بينا. نقول لك واش نقدر نتمنى لك؟ نتمنى لك التوفيق وان شاء الله دعوه في المنتخب الوطني. نتمنى ان شاء الله تكونوا قضيتوا معنا يوم مليح ونشكركم. إذا.